قررت ان انا ابدا في اضرابي عن الطعام. مش المره الاولى اللي انا بفكر فيها ان انا اعمل اضراب، فكرت قبل كده وللاسف ما قدرتش اكمل. عارفه ان في ناس دلوقتي هتقول طب انت مين عشان تعملي اضراب او ليه بتعملي اضراب؟ في الواقع انا ماليش اي اقارب في المعتقلات، لا حد من اسرتي ولا حد من عيلتي، وحتى في محيط الاصدقاء كان ليا بس صديقه واحده معتقله وهي كريمه الصرافي، الحمد لله افرج عنها. اضرابي مش عشان اي حاجه غير عشان الناس اللي جوه المعتقلات، على راسهم الحرائر والنساء، عشان رشا وعشان هند وعشان سناء وعشان ماهينور، دول في مقدمه، عشان محمد سلطان، عشان دكتور ابراهيم اليماني، عشان صهيب، عشان عمر وغيرهم كتير جدا. واضرابي مش عشان بس اسماء معروفه، اضرابي عشان اكتر الناس اللي احنا ما نعرفهاش ومحدش عارف عنهم حاجه، ويمكن قضيتهم بتتنسي مع الوقت. مضربه عشان كل عرض انتهك ولسه ما جبناش حقه لغايه دلوقتي. مضربه عشان فكره ان في نساء وبنات جوه المعتقل واحنا بدأنا نتقبل الفكره في الوقت اللي كنا اتصدمنا اول ما بدأت حملة الاعتقالات على البنات. مضربة عشان كل إنسان وإنسانة جوه المعتقلات دي محروم من حقه في الحياة، مظلوم بدون وجه حق، بدون محاكمات، بدون أي تهم حتى. مضربة عشان كل قلبها مفطور على ضناها، مش قادرة تطمن عليه أو عليها، عشان الناس اللي ماتت في طوابير الانتظار، عشان الأم اللي ماتت حسرة على بنتها، عشان الزوج اللي مات قهر على زوجته، عشان الطفل اللي مش عارف يلمس ايد ابوه من ورا السلوك، عشان الأب اللي مش عارف ياخد ضناه في حضنه، عشان الإنسانية اللي بتنتهك كل لحظة في مصر. أنا ما يهمنيش إن أنا أكون على علاقة مباشرة بأي معتقل جوه السجون أو أي معتقلة، ويمكن ناس كتير هتستنكر الخطوة اللي أنا خدتها، لكن أنا مؤمنة باللي أنا بعمله، وده أقل حاجة ممكن أقدمها للناس دول. لو ما كناش هنقدر نجيب لهم حقهم في الحياة والحرية، فإحنا هنشاركهم في الحرمان في جزء بس واحد من الحياة.